زملائك اصحابك عملوا لك فيديوهات بعثوهم لك خصيصا ليك عمار جمل، هذوما اصحاب عمار، شنو قالوا على عمار في تقرير. سلام عمار، عمار خويا وصاحبي وعشيري 10 سنين، خويا نتمنى لك كل خير، نتمنى لك التوفيق في خدمتك وفي حياتك، ان شاء الله خويا يعطيك ربي على قد قلبك. عمار قلبه ابيض وباهي، لعبنا مع بعضنا سنين في l'Étoile. عمار كان من احسن المدافعين اللي لعبت معاهم، كان جارح، كان ما يحسبش، كان يعطي 100% في ال terrain. ان شاء الله ربي يوفقك وان شاء الله يعطيك على قد قلبك. جميل، تحياتي، حبيت نشكرك على المشوار الكروي الممتاز اللي عديته، سواء مع المنتخب ولا مع النجم الرياضي الساحلي. تضحيات كبيرة، نعرف انه ما يجي حتى شيء بالساهل. تصور اليوم عمار جمل اعطى كل شيء في كرة القدم في تونس ويستاهل كل خير. عمل carrière ممتازة جدا، كان حاسم في العديد من الألقاب مع النجم الرياضي الساحلي. اليوم قرار الاعتزال نتصور ما جاش بالساهل، لكن الحاجة الممتازة انك تخرج من باب الكبير. نتمنى لك كل خير في حياتك ما بعد الكرة. اليوم من خلال حصك حبيت نوجه تحية لخويا عمار عشيري، عشرة عمر توا نعرفوا بعضنا من احنا صغار. نتمنى له توفيق في حياته الرياضية وحياته الشخصية. ربي يعطيك على قد قلبك. السلام عليكم عمار. I wish you a happy retirement from football. It was a pleasure to play with you together. You always play with your heart, with a lot of passion. So enjoy your time now and hope see you soon in Tunisia. Bonne chance, Lukas Podolski. هذوما اصحابك يا اخي. قبل ما عادش نجم والله. هذوما اصحابك معناتها عمار، ما نتصورش انه رسائل كيما هكا الهدف انهم يساعدوك. ربي ما عادش نجم والله. صح ما يظهرش عليك في ال terrain اللي انت sensible، تظهر sensible برشا. هذوما العالم هذا باش نخرج منه. لا غلب هذيك الكرة، ما هذاك الحتمية زاد نتاع اللعبة. تعرف انت كي تبدا عايش مع ناس كل يوم ما تضحك وتلعب معاهم في ال vestiaire، ما كيف تلقاه، ما كيف تلقى ناس هكا. شوف انت هذوما خواتي، و en fait والكرة صعيبة برشا بالحق. أخي بحاجة اللي هي أنك تخرج من الكرة، وأخي بحاجة أنك تعمل أصحاب من الكرة. شوف أنت لعبة مع أقل شيء 3000 ملياني صغير، لعب مع 3000، خرجت ب5 من الناس، 6 من الناس. مكسب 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 مكسب، ونتشرف بيهم وذوكم اخواتي. ونقول لك حاجة معناتها، بمجرد انه قلنا لهم ولا واحد فيهم تردد ولا بالعكس بالعكس. ونعرف انه برشا باش يتغشوا يقولوا شبيكم ما كلمتوناش. نتصور احلى من المحبة هذه ما فماش معناتها عمار. كما قلت لك هذه انت كي تلعب تمشي لبلاصه هذوما معناها بالحق اصحاب من قلبي. فما زاد زوز اخرين ملاعبيه اخرين، لكن بالحق اللي يتكلموا هذوما اكثر من اخواتي. هذوما عرفتهم في الكره، في الكره ما نجم نخرج بحد شيء، نجم تخرج كان 4 5 من الناس. قلت لك لاعب مع 3000 خرجت ب5 من الناس.